بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي التلاميذ. اليوم نكملوا الدورة الأصلية، تمارين مشتركة، كاين شوية الصعوبة وشوية السهولة، يعني غادي نشوفوهم خاصين سيونس مات، فيزيك شيمي، اس في تي. ولكن ما فوزون فيت با، يعني ما تاخذوش يعني ماشي حاجة غادي تكون صعيبة، مجرد مفاهيم سهلة. عندنا واحد التذكير. هاد التذكير شنو هو؟ واحد الدالة اف اكس إلا كانت على شكل ا او كاري زائد واحد وكانت هنا او بريم، يعني هاد الدالة شكون هي الدالة الأصلية ديالها؟ دونك إلا خدينا اف اكس غادي نديرو هنا اف اكس، ولكن أنا غادي ناخد هنا في اكس. واضح؟ في اكس كتساوي بحال هاد الشكل. في هاد الحالة كتكون الدالة الأصلية ديالها، الدالة الأصلية ديال هادي ديال هاد الدالة هي واحد في كبيرة نسموها هاك، في اكس كتساوي في اكس كتساوي ارك طونجونت اكس. فوالا، دونك هاد الدالة الأصلية هكذا كتكتب. واضح؟ بون جو روبخون، il vaut mieux باش نكتبوها شوية. إلا خدينا واحد الدالة اف اكس كتساوي او اكس ديريفي سور او اكس كاري بلس 1. إلا لقيتو واحد الدالة بحال هاد الشكل، يعني الدالة الأصلية ديالها اف كبيرة هي arc tangente UX. Je m'explique. هاد arc tangente X، arc tangente هاد الدالة شنو هي؟ هي tangente moins 1، يعني الدالة العكسية ديال لا tangente هي l'arc tangente. دونك بحال نشوفو بحال هاد الشكل كنحطوها arc tangente. مثال هي اللي غنشوفو في التمارين. تمرين واحد. بون انا ما غنسميش تمرين واحد، من الاحسن غادي ندير تمرين واحد، ولكن الف اشنو؟ غادي ناخذ واحد الداله اف اكس تساوي واحد على اكس أس 2 زائد واحد. هذه كتبان مباشرة بحال هذا الشكل، يعني غادي نكتبوها هي اكس ديريفي سور اكس أس 2 على واحد. ها هي او بريم ديريفي سور او كاري، دونك اكس بريم لقاش اكس بريم هي واحد، يعني المشتقة ديال اكس هي واحد. إذن هذه الدالة الأصلية دالتها الأصلية اف اكس هي ارك تونجونت اكس توكو. دونك كنجاوبو على السؤال. بعد نزيدو نعمقو شويه، غادي ناخدو اف اكس تساوي واحد على اكس أس 2 زائد 2 اكس زائد 2. حتى هادي كتبان كيكون كيلكو سورت ارك تونجونت. اون فا فوار، غادي نديفلوبيوها شي شويه. هذه بدايات، هذه نقدروا نكتبوها على شكل واحد على هذه بدايات متطابقه هامه. هي اكس زائد 2 زائد واحد زائد واحد، هاد الجوج هي فرقناها، المتطابقه هامه اكس زائد واحد الكل أس 2. إذن هاد الداله هي واحد على اكس زائد واحد أس 2 زائد واحد، هذه هي متطابقه، ها هي زائد واحد. هذه نقدروا نكتبوها هي اكس زائد واحد ديريفي سور اكس زائد واحد أس 2 زائد واحد. لقاش ديريفي ديال هذه المشتقة ديالها، المشتقة ديال اكس هي واحد والمشتقة ديال واحد هي صفر، إذن هذا كيساوي واحد. إذن ها هي او بريم سور، دونك اف الدالة الأصلية شنو هي؟ هي ارك طونجونت او اكس. او اكس هي هادي
دونك سي سامبل. ملي تشوفوا شي حاجه بحال هاد الكتبه بحال هاد الشكل، شي حاجه هنا أس 2 زائد 1، فكروا في لاك طونجونت. ما عدا سا ديبون، ما عدا إلا كانت شي حاجه اخرى. بون اون جينيرال سي لاك طونجونت. جو vais pas entrer dans les détails. دونك سي لاك طونجونت. واضح؟ نزيدو واحد شويه، نزيدو وحده، نزيدو وحده هنا، حيدها الجوج، نزيدو الف باء، نديرو جيم، الف باء دال، ولا الف باء نديرو جيم. يلا سيدي جيم. الوغ اف لي اكس تساوي arc tangente x sur 1 plus x carré. لاحظ، يلا سيروا معايا، هذيك 1 سور اكس كاري هي لا ديريفي ديال لاك طونجونت. شوفوا اف لي اكس كتساوي 1 زائد اكس أس 2، هذا ها هو في اش ارك طونجونت اكس. متفقين؟ ما درنا والو. اف لي اكس هادي هي لا ديريفي د لارك، سي ارك طونجونت اكس ديريفي، هي اللي عندها ان سور. إلا درنا الديريفي ديال هادي هي هادي، غير هنا عندنا واحد هنا عوض او عندنا اكس. دونك هادي ديريفي فوا اش ارك طونجونت اكس، هذا بقى بلاصتو. باش كتفكركم عاود هادي كاع نزيدو نكملو لها، نديرو لها أس 1. كتفكرنا او ان، باش كتفكرنا ب او فتحه او ان، اللي الاصليه ديالها هي او ان زائد 1 على ان زائد 1. كتذكروه. دونك هنا غادي نرجعو للور. يد لا فونكسيون primitive de cette fonction, c'est quoi? C'est arc tangente x ياك أس 1 زائد 1 على 1 زائد 1. هنا ان هي 1. واضح؟ دونك سي كوا؟ C'est arc tangente x au carré sur 2. Voilà. 2 dièle 1 plus 1. Donc vous voyez, c'est pas difficile. Ça, on peut dire qu'il s'agit pour les sciences maths. Voilà donc les exercices lourds. Voilà. Les savent déjà pour les PC. وديك الاولانيه بور لي اس في تي. دونك كل واحد عطينا حقو في ليكزارسيس. واضح؟ اسكو سي كلير؟ باش تبان هنا سي طونجونت اكس. داكور؟ ارك طونجونت اكس. دونك هنا هاد لارك طونجونت صافي اون فوا بور توت. On passe à autre chose. On va voir. On a encore un petit exercice. Ceci, alors J, نديرو دال ولا حاء ولا خاء دال باك. داكور. غادي ناخذ واحد الدالة اف لي اكس تساوي واحد زائد اكس على جذر اكس. لاحظوا هنا بعدا المجموعة التعريف ديال هاد الدالة هادي راه خص تكون اكس اكبر قطعا من صفر باش يمكن نديرو تحت الجذر. اكبر قطعا، دونك اكبر من صفر باش نديرو تحت الجذر، وباش نديروها في المقام خصها تكون كتخالف صفر، يعني انها تخالف صفر واكبر من صفر، يعني اكبر قطعا. واضح؟ هذه غادي نحاول نكتبوها على هذا الشكل، هي واحد على جذر اكس زائد اكس على جذر اكس. متفقين معايا؟ فرقنا غير هادو. كتساوي واحد على جذر اكس. بون هاد واحد على جذر اكس نشوفوها شنو هي كاع حنا.
هي واحد على جذر إكس. شنو هي؟ هي إكس أس واحد على جوج. هادي غادي نختزلو هادي مع هادي، غتبقى لنا زائد جذر إكس. باش هادي بحال قلنا أس 2 على جذر إكس صافي، وغادي نختزلو وغتبقى لنا غير وحدة. أي هادي غنطلعوها للفوق هي إكس أس ناقص واحد على جوج، وهادي غادي نختزلوها غتبقى لنا جذر إكس، وجذر إكس هي إكس واحد على جوج. دونك هادي اون فوا عندنا سوسي امبليك الدالة الأصلية. غادي نمشيو راجعين من اللور باش بهاد القضية هادي، ها لقاش هاد الدالة هادي تقدرو نكتبوها هي إكس بريم إكس ناقص واحد على جوج زائد إكس فتحة ولا إكس بريم إكس واحد على جوج. يعني أو بريم أو أس إن ولا أس إغ. دونك إلا رجعنا للدالة الأصلية غنرجعو للدالة الأصلية اف لي إكس كتساوي هادي غنرجعو لها مارش أريير، باش إكس بريم هي واحد ها هي هنا، وهادي ها هي هادي واحد وهادي ها هي. دونك هادي قد هادي غندوزو لانتيغرال ديال هادي أو الدالة الأصلية هي واحد على جوج زائد واحد ناقص واحد على جوج زائد واحد. لا غير هادي ان زائد واحد على ان زائد. غادي نجيو لهاد الأخرى عاود إكس واحد على جوج زائد واحد واحد على جوج زائد واحد. متفقين؟ إذا اف لي إكس الدالة الأصلية غادي نوحدو المقام هنا جوج في واحد جوج هي إكس ناقص واحد زائد جوج على جوج على ناقص واحد زائد جوج على جوج. وحدنا المقام زائد هاد الأخرى إكس واحد زائد جوج على جوج، وهنا واحد زائد جوج كلشي على اثنان. ألوغ شحال هي؟ هي إكس هذا ناقص واحد تبقى واحد على جوج ياك، وهنا لتحت ناقص واحد هي واحد على جوج زائد هنا وكذلك إكس جوج هنا جوج زائد جوج هي ربعة على جوج، وهنا ربعة على جوج. نزيدو نديفلوبيو شي شوي. هادي غتطلع الفوق هي 2 في جذر إكس هادي، وهنا هادي غتختزل مع هادي واحد على جوج جذر بون إكس. هنا إكس خليوها 4 على جوج هي إكس أس 2 سي صح؟ ماشي 4 غير 3 ياك، غير 3. أقولوا لي وقفوا الأستاذ ياك. ألوغ فعلا هنا غادي نوقف هي 3 على جوج وهنا 3 على جوج. الله يجازيكم بخير. ألوغ غادي تطلع هاد جوج لهنا جوج على 3، وهنا شوفوا هنا 3 على جوج. شنو واش غندير لها؟ جوج على جوج زائد واحد على جوج ياك. غادي نكمل هي جوج جذر إكس هادي هي إكس ها هي، وهادي هنا زائد اش كندير هنا زائد جوج على 3 ها هي زائد هاد جوج على 3 هادي إكس جوج على جوج هي واحد ها هي إكس، وهادي بقات إكس واحد على جوج يعني جذر إكس. بغيتو تكتبوها هكا ما بغيتوش غتخليوها توحدو المقام هنا وتجمعو سي لا ميم شوز. واضح؟ D'accord, donc on passe à autre chose. C'est clair? Bon, vous pouvez voir et revoir la chose. والتمارين راه غادي يكون عندكم في الكومونتير، جبدوه وخدموه وعاودوا تمعنوا فيه مزيان عاد تشوفوا الريزولتا. ما بقاوش الله يجازيكم بخير تمشيو للنتيجه مباشره. راه عندك ما كاينش اللي غيحيدها لك، ولكن ديروا لي فور حتى الدماغ ديالنا راه كنبرمجوه راه كيتبرمج. سي ان كمبيوتر هو براسو راه كمبيوتر، يعني خصنا نبرمجوه على التمارين. خصنا نخدم بليه وفورس باش كنخدم بليه كنساعدو على البرمجه. ما تنساوش تشريو داك الكارت الكيلو وداك سميتو، مابقاوش تخدموا في لي بو دو بابي، خدموا في الورق بزاف. ملي تشوف راسك حط التمرين ما درتيهش جمع الورقه حيدها وجبد ورقه. نو تو كاس با لا تيت.
ما تحاولش بدا تقلب فين داير ليرور. داكور؟ دونك ديروا التمرين نضرب فيه ما بانش، غادي نحيدو ونعاود باش نعلم الدماغ يبدا يخدم الاشياء اللي هي نقيه. بون une fois ceci est dit, on passe à notre exercice. Alors, notre exercice دال غنديرو دال si vous voulez ولا شي حاجه على ايين غير باش نفرقوا بين تمرين وتمرين. الوغ عندنا هذا التمرين عاوتاني على هذا الشكل، اف لي اكس كيساوي واحد على جذر اكس عامل لواحد زائد اكس. هنا مجموعة التعريف فيها جوج الحوايج، خص تكون هاد اكس كبر قطعا من صفر لهذا بالنسبة لجذر اكس، ياك خصك تكون اكس اكبر من صفر باش يكون ممكن نديرو الجذر، وهاد واحد زائد اكس خصو يكون فقط يخالف الصفر، اي اكس تخالف اش؟ واحد. يعني إلا بغيت نكتبها بالمجالات اش غادي نقول؟ اكس كبر من صفر، ها هي من صفر أكبر قطعا، ياك أكبر قطعا من صفر، يعني الصفر ما كاينش، وغادي حتى لواحد ما كاينش، عاوتاني اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. ولا هذه هي مجموعة التعريف. حنا ما عندناش غرض غير كنذكر وأذكر. بون دونك خص تكون إكس بوزيتيف و إكس تخالف، هنا ماشي واحد، جو ميكسكوز، ناقص واحد. ناقص واحد، دونك جي ريان دي، جي ريان دي. علاش؟ إلا كانت إكس كبر من صفر راه كبر تخالف ناقص واحد. بون على أي غادي ندوزو لهاد ماشي هذا هو الهدف ديالنا، حنا عندنا هنا مجموعة التعريف هكذا اللي عندنا. لاحظوا واحد الملاحظة هنا، هاد اف لي اكس غادي نقدر نكتبها على شكل واحد على جذر اكس على، شوفوا، واحد زائد جذر اكس واستثناء لان جذر اكس واستثناء هي اكس، وبما ان اكس موجب نقدر نديرها تحت الجذر. دونك هنا كتبان لي شي حاجه، ها لاحظوا واحد على جذر اكس بوحدو، شنو هي الداله الاصليه ديالو؟ الاصليه غادي نعاود نكتبها على شكل جذر اكس هي اكس أس واحد على جوج، ياك واحد على اكس، انا جو مكتوب واحد على جوج، هذا واحد على جذر اكس اشنو هي؟ هي واحد على اكس أس ناقص واحد، هي اشنو؟ أس واحد على جوج، ياك هي الجذر، هي اكس أس واحد ناقص واحد على جوج، دونك هذه هي هذه. حتى هذه غادي نطبق عليها ونقدر نقول هي اكس فتحة، اكس فتحة هي واحد في هذه، ونطبق عليها هذه القاعدة. يعني شنو هي الدالة الأصلية ديال هذه؟ هذه إلا كانت واحد جي لي اكس، ها غادي تكون هذه الدالة الأصلية ديالها سي كوا؟ هي اكس ناقص واحد على جوج زائد واحد على ناقص واحد على جوج زائد واحد. شفتوها بحال هذا الشكل ياك؟ غادي نكمل جوج هنا في جوج، هي جوج هي اكس واحد على جوج، وهنا واحد على جوج، هي شنو؟ هي اثنان جذر اكس سي فو فولي، ها واضح؟ واخا. دونك لا ديريفي ديال اش هادي؟ دونك دو، الوغ لا ديريفي ديال هادي، الا شديت المشتقة ديال هادي، هاد الدالة هادي درت المشتقة ديالها، نشوف واش تعطيني فعلا جي لي اكس، واش غتعطيني فعلا هاد لا بارتي اللي عندي هنا. الوغ جو في فواغ هادي، الا درت هاد الجي، الا درت لها الديريفي ديالها هادي، هاد الجي كبيرة هادي جي لي اكس، الا درت لها لا ديريفي المشتقة ديالها اش غتعطيني؟ جي بريم لي اكس هي جوج، جوج هي جوج، ها هذه هي جوج اكس أس واحد على جوج سي فو فولي. دونك إلا درت لها الاشتقاق غتهبط هذه واحد على جوج اكس واحد على جوج ناقص واحد، ياك هذه هي المشتقة. يو ان ديريفي هي يو بريم فوا يو ان موان زان، هذه المشتقة. دونك هي اللي درت هنا، دونك هي كتعطيني هذه كتمشي هي اكس
ناقص واحد على جوج فعلا هي واحد على جذر إكس. بصفة أخرى بصيغة أخرى هاد الدالة هادي اللي عندي هنا بحال قلت اف لإكس كتساوي شكون هي هادي اللي كتعطينا هاد على جذر واحد على جذر إكس هي هادي ديريفي هي جوج إكس واحد على جوج ديريفي. أنا راه غير رجعت للمور هذا باش ما نتوضروش غادي نجبروها هاك ونديرو هكذا. هاش قلت هاد واحد على جذر إكس شكون هي الدالة الأصلية ديالو إلا كان هذا الجي لي إكس الدالة الأصلية ديالو هي جوج جذر إكس. علاش؟ باش إلا درت الاشتقاق ديال هادي اش ندير الاشتقاق ديال هادي واحد على جوج هي إكس واحد على جوج الاشتقاق ديال هادي هي واحد على جوج غادي يهبط إكس فعامل لواحد على جوج ناقص واحد وغادي تطيح في هادي. إذا هاد المشتقة هي هاد على واحد زائد جذر إكس أس 2. لاحظوا مزيان معايا هاد الاثنان غادي نخرجها على برا هي إكس أشنو هي هادي هي جذر إكس سي سا ديريفي سور 1 بلس الراسين كاري دو إكس. لاحظوا هاد الكتابة إلا درت هادي أو غتكون أو ديريفي 1 plus u carré. U dérivé 1 plus u carré. Donc c'est un arc tangent. Donc fx الدالة الأصلية شنو هي؟ جوج غتبقى على برا arc